السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ جيت لكم عاوتاني بالجديد، مقتنيات من تيمو. la commande يلاه وصلتني هذا النهار هذا، دارت شي 12 يوم، 13 يوم. راه vraiment ولاو كيديروا service زوين هاد سكاي نت حتى هي بحال سبيد اب، واقيلا تابع عليها خضر كاع، mais مزيان. 12 يوم، 13 يوم وصلتني la commande. غادي نفتحها معاكم، باقي ما فتحتهاش، غنفتحها معاكم فاش ما دازت بزاف les commandes، والله ما بقيت عاقل. هادي اول حاجه، pochette ديال 14 Pro، iPhone 14 Pro، ها هي جات silicone، qualité زوينه، فيها واحد الساعة Apple Watch. كنت déjà خديتها وعاودت خديتها دابا، هادي هي الثانيه، طلعت زوينه، حتى الثمن فيها مناسب. فيها pochette ديال 23 Ultra 23، ها هي ديال واحد الصديق commandيت عليه معايا، واعرة حتى هي، كتبان qualité. هادو واحد porte-clés ديال وليدات واحد الصديق ديالي coach، ها هما زوينين، تيجيو واعرين، coach ديال ال boxe، عزيز عليه هادي اللعيبة. هادو هادي pochette اخرى حتى هي ديال 23 Ultra، حتى هي ديال الصديق ديالي، فيها boxing هنايا، زوينه، qualité واعرة ديال 23 Ultra. هادو واحد ال AirPods، ها هما جربتهم عاود جربتهم، زوينين. هادو AirPods اخرين حتى هما بحالهم، حيت qualité واعره، جبت ليا ولخويا. هادو سميتو هذاك porte-clés ديال ال boxing، هاد الدري صاحبي تيحماق على شي حاجة سميتها ال boxe. هادو في ال gris، هادو في الروج، وهادو في ال noir. هادشي اللي كاين، شكرا، تهلاو فراسكم. اللي عنده شي سؤال مرحبا، الله يسر الخوت.